مفروض على الناس حبك يا علي، مفروض على الناس حبك يا علي، علاك رب العرش، علاك غصبا على أعدائك، علاك رب العرش، علاك غصبا على أعدائك. أقول سيدي ما تمسك خسر كل من بحيدار، والله خسر كل من بحيدار، ما تمسك يتضعضع كل كيانه، ما تماسك الله، ما تماسك الله. عمي أنا أتحدى جهنم ما تمسك، والويلي أتحدى جهنم ما تمسك. ليش؟ إذا حيدر موقع الهوية، مفروض على الناس حبك يا علي، مفروض على الناس حبك يا علي، علاك رب العرش، علاك غصبا على أعداء. ولينا منا يا علي انت ولينا، الله الله، بكتاب الله، بكتاب الله نزل ذكرك، ولينا ولينا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. الله، هذا البيت للوالد رحمة الله عليه. يقول ولينا منا يا علي انت ولينا، بكتاب الله نزل ذكرك، ولينا ولينا دخيلك يوم، دخيلك يا علي يا أبا الحسن يا علي، دخيلك يوم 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 للمحشر، ولينا طبينا ترى بحماك احنا يا حمايل حمية، مفروض على الناس حبك يا علي، مفروض على الناس حبك يا علي، علاك رب العرش، علاك غصبا على أعدائك. احسنت احسنت، الله يبارك فيك. الابوذيه ما تمسك للمرحوم سعد محمد الحسن، اي بس الثاني للوالد. نعم، رحمه الله على سعد، على ارواحهم اثنين، رحمه الله على روح والده العيد. اي والله، والده من شعراء اهل البيت. هنيئا، الله يبارك فيك.